باب المقطوع والموصول. واعرف لي مقطوع وموصول واتى في المصحف الإمام فيما قد آتى، فاقطع ب10 كلمات ألا مع ملجأ ولا إله إلا، وتعبد ياسين ثاني هدى لا يشركن تشرك يدخلا تعلو على، ألا يقول لا أقول إما بالرعد والمفتوح صل وعن ما، نوح اقطع من ماء بروم والنساء خلف المنافقين أم من أسسا، فصلت النساء وذبح حيثما وألام المفتوح كسر إنما، لنعم والمفتوح يدعون معا وخلف الأنفال ونحل وقعا، وكل ما سألتموه واختلف ردوا كذا قل بئس ما والوصل صف، خلفتموني واشتروا في مقطعا أوحي أفضت مشتهت يبلو معا، ثاني فعلنا وقعت روم كلا تنزيل ظلات وغيرها صلا، فأينما كالنحل صل ومختلف في الشعار الأحزاب والنساء وصف، وصل فإن لم هدى أن لن نجعلا نجمع كي لا تحزنوا تأسوا على، حج عليك حرج وقطعهم عمن يشاء من تولى يومهم، وما لهذا والذين هؤلاء تحين في الإمام صل ووهلا، ووزنوهم وكالوهم صلي كذا من الوها ويا لا تفصيلي.